الماثل هذا اليوم هو المسمى محمد مبدع بصفته. أنا رئيس بلدية في الكون، واحد اسمه مبدع، فين كاين؟ كاين في قير صالح. عادي. شي عادي كله. عادي. أغنى راجل، أغنى رئيس. غتقول لي غنى من ديال بيكان، غنى من ديال غنى من ديال رئيس البلدية ديال واشنطن، غنى من رئيس البلدية ديال واشنطن. هذا السيد اللي نهار جا ما عندوش، ما تيكسبش، وراكم عارفين اشنو كان تيدير في مراكش. عادي. شي عادي كله. عادي. 100 عقار في قيم صالح قليله. الا قلت لك العقارات اللي في قيم صالح لا تحصى، والعقارات في الدار البيضاء، العقارات في الرباط، العقارات في مراكش. عادي. شي عادي كله. عادي. هذا السيد سهلة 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 باش نعرفوه بالله راه خطاف، بالله خوان، بالله صفار. نقولوا ليه من اين لك هذا؟ ما عنديش شي حاجة ما كتشافش نهائيا قطعا. مخبي والو، لا في سويسرا ولا في بلاصة. لا يعني كل واحد عنده الرزق ديالو. الحمد لله. ولكن شوف غير كيفاش كسبوا. في راسك راه تيقلب باش يشري طيارة صغيرة يعود يركب عليها، طيارة personnelle. عادي. شي عادي كله. عادي. عندي الدوهره ديالي، ولكن هذه 25 عام وانا كنقاد فيها في الخرجات الفقيه بن صالح، في الداخل الفقيه بن صالح، ساكن مع الوالد في الدار ديال الوالد. عندي appartement في الرباط، شاريه crédit، crédit تندي عليه. وعندي الدويره اللي كانت عندي قديمة في مراكش. على ماشي شي لاباس عليك بزاف. هي العرس اللي دار، العرس ديال هارون ولا ديال فرعون. العرس شي تيقول تقام بجوج الملاير ونص، شي تيقوم بهذا، لان الغزال تتجي على كماليتها الضيافين. الناس كلاو الغزال، الناس كلاو الغزال. تتحيد الغزال وتيجي الخروف، تيحيد الخروف ويجي هذا، ويجي الحوت على الاشكال ديالو، ويجي هذا. عادي. شي عادي كله. عادي. ها هي داز من حداها. انا غنمشي عند السيد الوزير. واحد الحفرة ما غاديش تصوبوها. واحد الحفرة. راك تدوز من حداك كتشوفها يوميا. عادي. شي عادي كله. عادي. هاد شكون اللي غادي يحاسب هاد السيد؟ ما كاينش اللي يحاسب هاد السيد في هاد البلاد، ما كاينش اللي يحاسب هاد السيد في هاد البلاد. خصوصا السيد الرئيس، واحد الفيديو اللي تم الترويج ليه عبر وسائل الاعلام بانه تم الطرد ديالك من داخل احدى القاعات اللي كانت تنظم فيها احدى السهرات بدولة ايطاليا. انا تفاجأت بهذا الخبر، ودخل في اطار الترويجات والاشاعات الغير واقعية والغير صحيحه بتاتا. السيد الوزير مرحبا. عادي. شي عادي كله. شفتي السيد الرئيس هذا الفيديو بعدا ولا ما شفتيش؟ شفتو. شفتي، يعني ماشي انت اللي تظهر في الفيديو. وقلت لك انا ما حضرتش كاع نهائيا، ما حضرتش. كيفاش غادي نعرف راسي؟ ما كاينش نهائيا، ما حضرت تما وماشي انا هذاك، وما لا علاقة بهذاك الموضوع. عندنا مشاهدينا الكرام ومباشرة على قناة شوف تيفي كتشوفوا لحظة وصول العناصر اللي برفقة الوزير مبدع إلى سجن عكاشة بمدينة الدار البيضاء. عادي كله. كيف كتشوفوا الأبواب فتحت والسيارات اللي كتنقل المتهمين برفقة محمد مبدع دخلت إلى السجن. كيف يعقل بأن السيد متابع بناء على التقارير ديال المجلس على الحسابات والمفتشية العامة لوزارة الداخلية، وعنده البحث مستمر مع الفرقة الوطنية ويتم التصويت عليه كرئيس لجنة العدل والتشريع بالمجلس النواب بالأغلبية المطلقة؟ عادي. عادي كله. سؤال ديال جلالة الملك أين الثروة؟ حنا دابا غنبداو نوصلوا له، حنا غادي نبداو نوصلوا للسؤال ديال فينا هي الثروة اللي تقدمت فيه المحكمة اليوم ما يزيد على 13 متهم. حوالي الساعة 2 كانوا امام السيد الوكيل العام، واللي ما فرج على الملف باش يتحال على السيد قاضي التحقيق يعني مبدئيا حتى الساعة 9 مساء. بعد ذلك بقينا في اجراءات الاستماع امام السيد قاضي التحقيق اللي قرر ايداع مجموعة من المتهمين رهن الاعتقال الاحتياطي، من بينهم للاسف الشديد الوزير السابق السي مبدع. عادي. عادي كله. عادي. واللي انا تنقولها انه من خلال الاجراءات الاستماع اللي تمت لا امام السيد الوكيل العام ولا امام السيد قاضي التحقيق، فند جميع التهم المنسوبة اليه، واكد على اساس انه لا علاقة له بالمنسوب اليه. التهم متعلقة بالاختلاس وتبديد المال العام وبالإرشاء والارتشاء وبتزوير في وثائق عرفية ووثائق رسمية. عادي. عادي كله. عادي. بالاختلاس وتبديد المال العام وبالإرشاء والارتشاء وبتزوير في وثائق عرفية ووثائق رسمية. هذه التهم من طرف الفرقة الوطنية بناء على المذكرات ديال السيد الوكيل العام لمحكمة الاستئناف بالدار البيضاء، وهذا القرار اللي خداه السيد الوكيل العام تحسب للسيد الوكيل العام، تحسب للنيابة العامة لمحكمة الاستئناف بالدار البيضاء. تم إحالة محمد مبدع على قاضي التحقيق، كذلك نثمن القرار ديال قاضي التحقيق لدى محكمة الاستئناف بالدار البيضاء اللي اتخذ اللازم وواصل الاجراءات في الملف. هذه رسالة لبعض المفسدين بان كاين جهاز قضائي، كاين الناس اللي غادي يتحاسبوا، وما هو مستقبليا. وتنتظروا ان المبدع ما يكونش هو اول واحد واخر واحد. حنا كنتظروا ان محمد مبدع يتلوه مبدع ديال وزان، ويتلوه مبدع ديال الغرب، ويتلوه مبدع ديال كازا، وغيرهم من مبدعين. عادي. عادي كله. عادي.